مانشستر سيتي اوفيسيال مربحة البريمير ليغ مور ما خسرت مانشستر يونايتد البارح كونتر ليستر سيتي بالدوزيام ايكيب تاعها. سي بور سا سي لو مومون باش نشوفو سيزون كومبلي ونخيرو تيم اوف ذا سيزون. في الديبي نقول لكم سمحوا لي باسكو ما قدرتش نحط كاع لي جوار تاع مانشستر سيتي، واذا ما صبتوش لي جوار بريفيري تاعكم في هاد لا ليست اكتبوا لي ليست تاعكم في الكومنتس. كومان غارديان دو بوت عندنا إيميليانو مارتينيز، ليكس غارديان تاع أرسنال ما انكاساش في 14 ماتش هذا العام، كان غير ماندي وإيدرسون اللي خير منه ب 18. مي في كو هاد السيزون هي الاولى تاعو مع استون فيلا وكو إلي بلو اكسبوزي لي زاتاك مع استون فيلا كو لي زوتر ومع ان موين دو 7 sur 10 في كاع لي ماتش. إيميليانو مارتينيز اي سون اوكان دوت لو ميور غارديان في الشامبيونا. نجوزو لا ديفونس ولو ميور اريير دروا هذا العام هو ترينت ألكساندر أرنولد. نو سيريوزمون لو ميور اريير دروا هذا العام هو جواو كانسيلو. هذا الجوار مور ما كان رومبلاسون العام اللي فات بروفا روحو هذا العام كمان اريير غوش في الديبي ونحى حتى الكايل ووكر بلاصتو مع الوقت ولا اريير دروا تيتولار. إلي سوليد ديفونسيفمون و اوفونسيفمون. ان اوتر جوار اللي سوليد ديفونسيفمون و اوفونسيفمون مثل في 007 يحب لاتاي والكوين بزاف. بن شيلويل هو لو ميور اريير غوش في الشامبيونا. في الوقت اللي كانت فيه تشيلسي تعاني بزاف كان هو بارمي لي سول جوار اللي حافظوا على لي بيرفورمانس تاعهم وعاونوا تشيلسي وليو في الشامبيونا مور ما سيدياو مع توماس توخل. في لاكس عندنا روبن دياش فريمون ما عنديش واش نقول عليه. ملي جا لمانشستر سيتي جاب لهم سيكوريتي ديفونسيف وبدل ليكيب كامل. ماتنو إلي تيتولار انديسكوتابل في ليكيب تاع غوارديولا. لوتر ديفونسور سنترال هو هاري ماغواير. هاري ماغواير ما راطا اوكين مينيت في البريمير ليغ من 2018 حتى انتبليسا ريسامون، ومالغري كو فريجيدار مي فريمون يعرف يديفوندي حتى في لاغريس. نروحوا للميليو والميور ميليو ديفونسيف هو نغولو كونتي. الناس كامل تحبو، إلي بوتي إلي جونتي إلي نغولو كونتي. وكم شاك ايكيب لازم لها ان سبيسياليست دي بينالتي لازم نحطو برونو فرنانديش في الميليو. برونو فرنانديش ماركا 17 بوت ودار 11 اسيست ملي جا مانشستر يونايتد في 29 جانفي 2020، ونقدروا نقولوا باللي هو السبه اللي مانشستر يونايتد ولات التوب فور. المونور دو جو تاعنا هو كيفن دي بروينه. لو بلج فتح لي ديفونس تاع لي زيكيب ادفيرسير بلي باس ديسيزيف تاعو كتر من اللي فتحت لاكس تاعو رجليها لتيبو كورتوا. في لاطاك وكمان إليا دروا لازم نحط رياض محرز. لازم نحط رياض محرز باش ما يتهمونيش بالخيانه العظمى. مي سيريوزمون رياض محرز راهو كونديدا الميور جوار في السيتي هذا العام، الور ما كاش اللي يستاهلها اكثر من وليد بلادي. على لا الغوش عندنا لو سول جوار في لا ليست اللي ربح دي تيتر في لارمي تاعهم اكثر من ليكيب تاعو. هيونغ مين سون لو كوريان كمل لاني بموين تاع 7.3 sur 10 في كامل لي ماتش وعنده 17 بوت. في لاطاك عندنا جوار اللي اونغلي اكثر من بن شيلويل، هاري كين، وهو الميور بيتر تاع الشامبيونا اللي مالغري كو او يلعب كوم فونف مع مورينيو مي عنده 21 بوت و 13 اسيست. وفي لافان اذا عجبكم التيم هذا ما تنساوش ديروا لنا جيم، بارطاجيو لا فيديو وتابونيو لاباج تاعنا.